يا مرحبا في شهر الإحسان والصوم، شهر جعلها الله للذنب غفران، فيها القيام ونترك الأكل والنوم ونتجه للي خلق نار وجنان. تدري وش اللي محرق قلوب ذا القوم ومضيع شعوب العرب بين الأحزان ومصير الأمة على درب محتوم. نفخر ماضي العز ونعيش خذلان، سلط علينا الفرس واستقوت الروم وجال اليهود القدس واطراف لبنان وتقسم السودان، والقصد مفهوم وثاروا لها الثوار في حرب عصيان وبان وبرز فينا مثل طائر البوم. قال العروبة واحتمى العهد خوان، اسأل عن اللي باع والغاز في يوم لجل اليهودي وارخصوا لها بالاثمان. شلة فساد وخلت الخير مقسوم ثلثين، خيرك يا البلد راح مجان والشعب فيهم شخص جايع ومحروم. في ديرة يزرع بها كل فدان، في ساحة التحرير تصوير مفهوم، لابد ما يرحل مبارك ويندان. وانشد عن اللي بيعهم يسبق السوم، بيع الاسد في سوريا الارض جولان، قايد قتل شعبه جماعات بالكوم، يرفض كلام الحق ويجيب طهران. ناكر ومتنكر عميل ومدعوم مدسوس في صف العرب حقد وفتان، قاموا اهل درعه على علم محسوم، يسقط نظام يسفك بدمه الابدان، ولا زمان الظلم في شعب مكتوم. لابد ما نحكي بتوضيح واعلان، في الزاوية زنقه حوت كل مظلوم، دارا بها الاحرار تصنع لها شان، معمر اللي ما حفظ عهد مبروم، راعي تصاريح وتهديد وجنان، في كل قمة للعرب نسمعها دوم، يروي تقاريفه عسى موعده حان. وابن علي في ديرته شعب مكتوم، لا فاده لتونس ولا جاب نيشان، ثلاثة عقود عن الحق محزوم، لا ينكر المنكر والابليس معوان، له فكر متغرب ومعمي ومسموم، تجميع غربي صنع باريس والمان، وصنعة تظلل بالفتن وابتدى العون، في كل درب حشود تصرخ ميدان، والشعب يبغى يسقط الحكم باللوم، رافع شعاراته بتنديد الاذعان، في جو متأزم وخانق ومحموم، موقف عظيم وينتهك حق الانسان، وفي النهاية وضعنا وضع معدوم، وضع العرب في احسن الحالة منهان. قال سير ونمشي بخطة مرسوم، لان العدو له سهم رابح وكسبان، ليس البطل من نومته يفز ويقوم، ونعيد ماضي للعرب كان ما كان، لو يرجع التاريخ وسلاحه موسوم، واسم النصر له للفتوحات عنوان، ما كان فينا شعب راجم ومرجوم، ولا تسلط من معه فكر شيطان. يا الله تحمي قايد الشعب زيزوم، خادم بيوت الله مرهي بالاحسان، وتحفظ لنا سلطان في خير وعزوم، تعز دولتنا بنايف وسلمان.